أزول، مساء الخير عليكم. اللهم صل وسلم على الحبيب المصطفى عليه أفضل الصلاة والسلام. نقول لكم أنهاركم مبروك ورمضان مبارك. كما راكم تشوفوا نديروا أجواء شوية رمضان، راكم على بالكم احنا في الغربة هنايا شوية ماشي شوية، ما كاش كامل ريحة رمضان سبحان الله. Vraiment نخرجوا للزنقة نلقاوهم كامل يشربوا قهوة ولا ياكلوا، كلش محلول كلش، ما كاش هذيك ريحة البلاد وريحة رمضان اللي مداريين نحسوا بها في بلادنا. Mais دايما حنايا دايما نقول نحب ندير الأجواء أنا وحدي في الدار، باش نحسوا بهذاك الشهر المقدس، نعطولو أهمية بزاف كبيرة. Donc كيما راكم تشوفوا هكذا درنا شوية الفال بخور، ودرنا هكذايا شوية la décoration. ومن بعد هاد la vidéo راح تحتوي كيفاش انا نجوز نهار من نهاري في رمضان. كي نوض الصباح هكذايا ندور على الدار، نسقم كامل les bancs et tout، ومن بعد نعاود نولي نحي شوية الغبرة. والحاجة الاولى اللي نديرها c'est bien la table اللي نوجدها باش هكذا ما يسرقنيش الوقت. نوجد هكذا la vaisselle تاعي اللي راني حابة نحطها، ولا راني حابة نوجد la table ديالي. من بعد نعاود نروح la cuisine باش انا نرتب روحي في شغالاتي. هنايا انا كنت دايرة في بالي راح ندير طبق رئيسي تاع les boulettes تاع الدجاج اللي كنت كونجليتهم معاكم من قبل رمضان غير بسمانه ولا ب6 ايام ولا 7 ايام هكذاك. وزدت جبت هاد les fonds de quiche، de mini quiches تاني كنت درتهم من قبل رمضان كيما راكم تشوفوا. وجبت هاد التمر اللي كاين بزاف الناس اللي قالوا لي كيفاش est-ce que يقعد التمر كيما هو. هنا بعد ما خليته décongelé كيما راكم تشوفوا وريته لكم راح يقعد كيما هو، صدقوني تبعوا برك الخطوات كيفاش انا كونجليتو واحتفظت به في المجمد. كما قلت لكم زدت جبت un paquet تاع هذاك le blanc de poulet اللي كنت مارينيتو راح ندير به les mini quiches هادوك. هنا كيما راكم تشوفوا هادوك les boulettes راح نجوزهم هكا في شوية زيت voilà. ومن جهة واحدة اخرى راني نوجد له في la sauce في الطنجره تاعي، درت هكا حبه بصل وزدت لها سنينات توم voilà، نخليهم يتقلاو bien كما راكم تشوفوا. انا هذا هو التنظيم تاعي في la cuisine ديالي باش ما يسرقنيش الوقت. راكم تعرفوا باللي surtout الا خرجتوا في النهار ولا على بالكم باللي راح يروح لكم كامل الوقت. كما راكم تشوفوا هنايا راني زدت لها شوية جوز الطيب وزدت شوية ملح وشوية فلفل كحل، راح نخليهم يتقلاو bien. كي يتقلاو bien راح نزيد عليهم غرفة تاع البابريكا ولا الفلفل الاحمر. هنا بعد ما حماروا لي هذوك les boulettes راح نحيهم voilà كيما راكم تشوفوا، نخليهم de côté حتى نكمل la sauce هذيك. هنا دوكا راني زدت لها شوية طوماطيش ولا la sauce de tomate هذيك، راح نخليها قبل تكتك شوية. من بعد نرد هذوك les boulettes لداخل كيما راكم تشوفوا voilà، نخليها قبل تكتك شوية، من بعد نزيد نمرقها، من بعد باش نغلق عليها ونخليهم يطيبوا على غرضهم. Surtout على بالكم هاد les boulettes درت لهم شوية روز لداخل، donc ياخذوا لي شوية برك الوقت في الطياب. هنا دوك راح نغلق عليها كما قلت لكم ونسهي عليها شوية النار ونخليها طيب. من جهة واحدة اخرى جبت مقلة هكا قطعت بصيلات الخضرة كما راكم تشوفوا، راح نخليها حتى تولي كراميل، تكراميليزا وتكون la couleur تاعها ذهبية. من بعد راح نولي نجيب هذاك صدر الدجاج اللي كنت مارينيتو معاكم ودرتو في ال congélateur، راح نجوزو مليح في هذيك المقله مع البصل هذاك اللي تكراميليزا لي voilà. كما راكم تشوفوا la couleur تاعو والريحه ما شاء الله، صدقوني ما ندمتش كي مارينيتو من قبل. زدت له غير شوية كركم، شوية سكنجبير وشوية فلفل كحل وخليته يجوزني مليح هكذا في المقله. من بعد منين طاب زدت له شوية la crème liquide وزوج حبيبات بيض وشوية زيتون مقطع ومعدنوس. من بعد عمرت هذوك les fonds de tarte، les fonds de quiche، mini quiches pardon، درتهم هكذايا عمرتهم ودرتهم في ال four باش يتغراتيناو. ومع الاخر كامل جيت نوجد هذاك le jus. راكم على بالكم باللي نحبو كامل les jus naturels في رمضان، ما نحبوش نشرو من الزنقة. درت هكذا شوية زروديه، حبه بنان. و وحده ياغورت، وزدت عليهم شوية ما والماء تاع زروديه و le concentré تاع التشينا، ورحيتو هكذايا. وهذا هو le jus اللي وجدته لنهار اليوم، يعني كل نهار وقصايلو. وهذه هي الطابله اللي كنت وجدتها، وهذا واش كتب ربي لهذا النهار. donc هكذايا كنت درت هذاك هو الطبق تاع les boulettes تاع الدجاج ديالي، و les quiches الله الله جاو يشهو يشهو. كيما شفتوا اليوم ما درتش الشوربة parce que كانت قعدت لي، انا من الناس اللي نطيبها 3 ايام هكذايا، ما نرميلهاش الفريك على جهة، نرمي لها كل نهار، نرمي لها القيس اللي نحتاج. ودرت شلاضه هكذايا وطاجين الحلوكم على بالكم، والحميس اللي ما نقدروش نستغناو عليه. وهذاك le roulé كان قعد لي من البارح، donc حطيته ودرت شوية، حطيت شوية كسره و le jus تاعنا. نتمنى ان شاء الله يعني تعجبكم هاد la vidéo وتعجبكم la table تاعي المتواضعة. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو لاحق. السلام عليكم.